تلميذه. تحدثتم كثيرا عن الحكومة الجديدة التي شكلت في جيبوتي. شيخ شريف شيخ أحمد انتخب رئيسا للصومال بتأييد شعبي ودولي، لماذا لا تقبلونه وتتعاملون معه؟ ما نعارضه ليس شخصا بعينه، ما نرفضه هو المنهج والأساس الذي تبنى عليه هذه الحكومة التي يقودها شريف. دستورها هو دستور كفري مبني على آراء بشر، أرذل البشر وأكثرهم عصيانا لله سبحانه وتعالى. سمعتم أنه أقسم على أنه سيحافظ على الدستور الفيدرالي. هذا الدستور الذي يحافظ عليه هو الذي وقفنا ضده وقاتلنا لأجل التخلص منه. لم نقاتل عبد الله يوسف لأنه من الأقاليم الشرقية، ولكن قاتلناه بسبب المنهج الذي كان يحمله، وشريف يريد أن يجبر الشعب على هذا الدستور ويقود الشعب به. نحن نعتقد أن هذه الحكومة أقبح من حكومة عبد الله يوسف، لأنه كان يعلن رفضه للشريعة وكان متمسكا بدستوره الباطل. لكن هذه المجموعة تقول إن هذه دولة إسلامية تطبق الشريعة. نحن لا نؤيد حكومة شريف، نتعامل معها مثلما كنا نتعامل مع حكومة عبد الله يوسف. هل نفهم من ذلك أنكم ستواصلون القتال ضد الحكومة الجديدة؟ لا شك في ذلك، نقاتل كل القوات الأجنبية الموجودة، وهذه الحكومة التي يرأسها شريف سنقاتلها أيضا بكل اختصار حتى يتوبوا إلى الله ويرجعوا عن الباطل الذي هم فيه. شيخ أبو منصور، السياسة هي ممارسة فن الممكن، فإذا لم ينجح شيخ شريف في تشكيل حكومة إسلامية فلا مشكلة في أن يشكل حكومة تجمع التيارين الإسلامي والمحسوب على الغرب لتحقيق بعض الأهداف. يقول الله تعالى: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. نهى الله أن نخلط الحق بالباطل. لا توافق بين دولة إسلامية ودولة ديمقراطية. هذه الدولة الديمقراطية سهر عليها ولد عبد الله وجماعته، ولا يمكن بأي حال من الأحوال أن يسهروا ويتعبوا في تأسيس دولة إسلامية. والديمقراطية عندنا كفر. الديمقراطية تقول الحكم للشعب يفعل ما يريد، والله يقول إن الحكم إلا لله. شتان ما بين الأمرين، هذا توحيد وذاك كفر، حق وباطل، لذا لا يمكن الخلط بينهما. نحن نريد شريعة الله خالصة من كل الشوائب والدخائل. هناك من يقول بأن لكم علاقة بالقراصنة الصوماليين، هل هذا صحيح؟ نتهم بأشياء كثيرة، منها أننا نقتل الناس بلا سبب، وهذه واحدة من تلك الاتهامات. لسنا قراصنة ولا علاقة لنا بهم، وقد هزمنا القراصنة وصفيناهم من المياه الصومالية أيام المحاكم، وأنت تعلم ذلك. القراصنة من صناعة الأمريكان والدول الغربية، هم من سلحوهم واشتروا لهم السفن والمعدات. كانوا يخافون من شباب مجاهدين يأتون من السعودية واليمن في طريقهم إلى الصومال. أوصوهم راقبوا السفن التي تأتي من تلك الدول وسلمونا كل عربي فيها. والأمريكان من القراصنة يطلقون الرصاص على الصيادين الصوماليين ويعتقلون بعضهم بدعوى أنهم قراصنة، بينما يفرجون عن القراصنة الحقيقيين ويمولونهم. هناك قراصنة الجو وهم الأمريكان. لو كنت في هذه المدينة البارحة لرأيت الطائرات الأمريكية تحلق في سمائنا، تهتز البيوت والمنازل من أزيزها. لا يرحمون شيخا ولا مريضا في المستشفيات، بل يطلقون قنابلهم المميتة متى يريدون وكيفما يريدون. نحن نعاني من كل تلك القرصنة. إنهم القراصنة وهم الذين يمولون القرصنة. هناك دعوات تقول بوقف العمليات العسكرية ضد القوات حفظ السلام الإفريقية في مقديشو، بدعوى أن هذه القوات ليست محتلة.
ما موقف حركة الشباب المجاهدين من هذه الدعوة؟ قوات حفظ السلام الأفريقية هم أعداء الله، وهم والله أشد ضررا من الأثيوبيين. تعرفون كم اقترفوا من إبادة جماعية ضد المدنيين؟ كان آخرها العملية التي راح ضحيتها نحو 40 مدنيا. لا يستطيعون أن يقولوا نحافظ على السلام، فهم يخربون السلام. عندما كانت القوات الأثيوبية تقوم بالمجازر البشعة في مقديشو كانوا يراقبون ولم يقولوا يوما أوقفوا هذه الأعمال، بل كانوا يقدمون لهم الدعم، وقدموا لنظام الردة سيارات وعتادا كثيرا. لذا فهم أعداء ولا بد أن يخرجوا من بلادنا.